شفنا سناجب فوق، رحنا جبنا كرزات وجينا على مود نوكل سناجب. قبل لا نوصل خلص الكرزات. ها عزن، هاي كلها سناجب. انزل انزل انزل. وين؟ غير انزل جوا. وين سناجب؟ هسه سوى يجيك واحده. يمكن دفش. ها حيدر، روح وكلهن. ايه، هسه. ها شبيك؟ هو سنجاب. شو تريد؟ انت همين تدلل، بس بدون صوت على مود يجي. okay، بس طيني. هاك. هذا. وينه؟ وهذا الاكل مالته. ما عاجبه، اقول لك وينهن؟ شكله ما يشيل. حسن، وين حيدر؟ سؤال. هم زين الله صورناهن قبل شويه وشافوهن. المن توكل؟ راح ندور عليهن قبل شويه، ما ادري كومات كانوا هنا. شنو؟ يقول لي طلع صوت مال سناجب وصيح لهن، مو؟ ها فراس؟ والله انا دا ادور بس شو اسمه. بس الطيور. حرامات والله. وها قد فشل المشروع، ماكو سناجب، راحن. لأنه جبنا كرزات ما بقى ولا سنجاب. طبعا الشمس حلوة والجو حلو، بس باردة ثلج. وين رايح؟ بس سنجاب اذا يبقى بهيج جو والله. شلون؟ والله طاح حظي، هيك سنجاب يبقى بهيج جو. بهالبرد غير؟ والله. ها حيدر. والله الحمد لله صورنا. الحمد لله صورنا. والله مش خلينا ننزل جوا هناك، لازم اكو جوا، مستحيل ماكو. اي، عرفت. وها لقيته؟ هذيك هاي. يكون هو باع الهواء، باع الاشجار. لا لا، انا حاط احتياط. حسن جايبين شو اسمه؟ ياكل. جايبي ياكل بدال السناجب. ها. مسوي رجيم انا. اي لا، اي باوع. مال الحمام. اقول لك ذولا شلون طبوا لهناك؟ او طبوا. عارف لا؟ من انا اقدر اطب ترى. نطب منه؟ هي هاي الشجرة. ها لقوا آثار السنجاب، تعال خلينا ننزل نشوف منه. تعال تعال، منها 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 منها، توقع توقع توقع. طبعا لو لقوا آثار السنجاب لو ناصبين علينا. تعال منها. ها حسن، وين آثار السنجاب؟ هاي آثار السنجاب؟ شنو هذا؟ مو اثار السنجاب؟ هذا شنو هذا؟ هذا مال هاي. قفص. قفص مال. شلون مكان حلو هنا. بالله يا محسنين. ارفع ايدك ارفع ايدك، بلكي يشوف السنجاب. حتى يشوف يخترع من وجهي. والله ولا اثر سنجاب. شلون هاي؟ قبل شوي جينا هنا صورنا السناجب وكل شيء ما كان عندنا. رحت قلت لهم تعالوا هنا السناجب، خلينا ناخذ كرزات ونروح. من جينا ولا سنجاب ولا اثر للسناجب. زين شلون تقنعهم انه كان هنا سناجب؟ واحد يمشي. من يمشي؟ هم زين الله اني صورته. يعني عندنا اثبات انه كان اكو سناجب، بس المشكله ما كان عندنا اي شيء نوكلهن. هذا شنو؟ ذولا يريدون فشي واحد يعطيهم، بس ما عندي كل شيء، ما عندي. الصخرة وين كل شيء هاي؟ ما عندي. هاي صخره فوق. هذا دليل على انه شوف، هذا دليل على انه كان هنا سناجب. بس هاي يا سنه يا يوم. ها شفتوا الدليل؟ شفناه دليل قاطع. شفتوا الدليل القاطع بالفيديو، بس ماكو، راح نختفن. بس بقى هذا ايش راح يسوي؟ يانا هذا والله يانا باك. شلون تهيج الناس من هنا فراس؟ يانا. شلون؟ هذا الاكل مالتهم فوق هنا. هذا الاكل مالتهم يانا. نظف يا الاكل مالته. هذا ايش يسوي؟ تطلع حيه من هناك. ايش تسوي حسن؟ هسه ينزل لك السنجاب يقول لك ادري ما تستحي ايش تسوي؟ ها والله قوي. وغير وسخنا، ماكو سناجب. شو نسوي احنا؟ نقوم نكرز احسن. هاي البغت من الكرزات، اكلت هناني. اقول لكم المشروع فشل، ليش ما نروح نتمشى احسن؟ فوق بالغابه. يلا امشي. صار لنا ربع ساعة نمشي مو؟ ودا نصعد، قلت لهم اكو فد شيء حلو فوق، فوق اكو برج الماء. طبعا جوا هذا المكان مياه جوفية كلش هواي، بس راح نصعد هناك اراويكم الوضعية شنو. واخيرا اقتربنا الى برج الماء. ها فراس، شنو الوضع؟ والله هلكنا، طاحت هيك مي عم نروح لها. هذا هو، واخيرا وصلنا. هذا هو برج الماء اسمه. ها حسن، يسوى ولا ما يسوى؟ وين المي؟ ماكو مي، مي هو هذا برج الماء اسمه. بشرك صعدنا من جوا، صعدنا اللي فوق عمود هذا نشوفه. خو انا قلت لك هو البرج اسمه برج الماء. ما عبالي وشلالات حشوف. لا بابا لا. اخ يابا. تعال خلينا نطلب مراد. معود. ها شلون المكان؟ حلو. لا لا لا، ايش بيكم تدردمون علي؟ شنو؟ وين؟ دق بالخشب اسمه؟ وينه؟ نقار، مو اسمه نقار؟ اقول لكم هاي قاعد تطق له صوره، عوفوها. هذا شو اسمه هذا الطيره؟ وينه وينه؟ طبعا الطلعات ب 2025 كلها لازم التليفونات، هذا سوى بينا يا الله، كلها لازم التليفونات وتصور، ادري ايش راح نتفرج من المنظر. ها شلون المكان حسن؟ والله ما أعرف، نفسي انقطع. نفسي انقطع، يعني نفسي انقطع، يعني انقطع نفسي. تليفون تليفون دا يشد عليك، ما ادري ايش دا يسوي. يلا نروح ننطلق. لا اسوي صوره. دا يسوي سحوره. ام عباس. لا راح والله يورطنا ويا العالم. نروح؟ ايه نروح. منا منا منا. ها ليش تورطنا ويا ام عباس انت؟ والله لسه ما ام عباس. ممنوع. اجر له سكوتر وتورط بيه، وين ما يوقفه يقول له ممنوع تذب هنا. مربوط بالكارت مالته. وين احنا؟ وين؟ ما راح هنا بنص الممنوع. لا. والله لازم نروح لهناك، بس شلون نروح لهناك ما نعرف. امشي ظل امشي بيدي. ظل امشي بيه وادفع فلوس، وشو ورطك تبي؟ مو نتمشى احنا. هاي المشكلة، ما يقدر يذب بأي مكان كان. لازم بالاماكن المخصصة. امشي بعد قدام بعد قدام. بعد قدام ان شاء الله، هسه من هنا لما نوصل البيت تلقي لك مكان. بس احنا اخذناه مكان ممنوع ما توصل بالاساس. هو ارادوا يخلصون من عنده. اي والله. قال لك- السده يعني؟ لا.